سيارة الجيب العسكرية بتمر أول إشي بتاخد ضابط برتبة كولونيل بيقعد بالكرسي الأمامي جنب السائق. بعدين بتمر بتاخد ضابطين برتبة ميجر بيقعدوا بالكرسي الخلفي. يعني هيك بصيروا 3 ضباط والسائق. بتتحرك السيارة وراها ناقلة وبيمروا قدام بيت الجنرال بنيامين، وبتمشي سيارة الجنرال بين الناقلة وسيارة الجيب. نص ساعة يعني شي الساعة 8:30 بيكونوا عند الدوار. وهاي خريطة هروبنا ووصولنا لبر الأمان. طيب ايش رايكم بكاسة شاي تروق دمكم وتخليكم تفكروا منيح باللي عم تعملوه؟ والله بيكون كثر خيرك يا ابراهيم. لك تكرم يا جرجس لبضاهي. هون الدوار. يحرم عليك داري نار كل ما بأرضي استعمار كل ما بأرضي استعمار كل ما بأرضي استعمار. كيفك يما؟ تفضلي يا خالتي. كيفك مرت عمي؟ وينه أحمد؟ أحمد روح عنده شغل. تفضل. وين أبوي؟ الجو. شو مالك يما كاينة بتبكي؟ أنا أم رشيد. قبل فتوتكم طلعت من عندي عم تبكي دم المسكين انحرق قلبي عليها. مش هي اللي خلفته؟ الله يرضى عليكم يما، اسقطوا حقنا. ايش بتحكي يما؟ إذا مش رايحين يطالعوا من الحبس رايحة أمه تموت عليه. حتى إذا سقطنا حقنا تنسجنا في حق عام. بعدين مش هو اللي ضرب عماد بالمقص؟ يعني لولا ستر الله كان مات. يا حسرتي عليكي يا أم رشيد، يا حسرتي. يما احنا عازمين خالد على العشاء، يلا. مساء الخير يما. ايش مالك؟ خير يما، في شيء؟ والله بعرفش إذا كان خير ولا شر. شوف إيش لقيت بجيبة أخوك خالد. معقول يكونوا هذول هم اللي وصفتهم أختك؟ وخاصة هذا أبو الشعر الطويل اللي قالت إنه مرسوم على زنده حية. يعني ممكن يكونوا هذول اللي اعتدوا على أختي أمال؟ قلبي هيك بيقول لي. طيب يما، هي الصورة ايش جابها لأخي خالد؟ ومين بيعرفهم؟ وهي الإشارات ايش معناتها؟ مش عارفة إشي، صار لي ساعتين قاعدة بتصفن وما فهمتش إشي. ليا نامت؟ بتصورش، لسه ما لحقت تنام. لينا تعالي خيتي، عايزك كلمتين. اقعدي. لينا حبيبتي، اللي اعتدوا على اختك امال بتعرفيهم؟ بتعرفيهم ولا لا؟ مش كلهم. طيب هاد ابو الشعر الطويل، اذا شفتيه بتتذكريه؟ بتعرفيه؟ لا.
والحي اللي كنت ترسميها على دفترك. احكي يا بنيتي، احكي اذا كانوا هذول هم. يما مش متذكرة وجوههم. طيب خالد ما حكى لك عنهم؟ ما حكاليش اشي. ولا ورجاك هي الصورة؟ لا. ولك انت فيش على لسانك الا لا. طول بالك يما، طول بالك. يما بنتك بتعرف بس بدهاش تحكي. بدك اياني احكي اشي بعرفوش؟ اسكتي، بديش انزع مساكي هسه، من بكره الصبح عندك مدرسة، بس ترجع نتفاهم. قومي نامي، قومي. يلا بإذنكم يا جماعة. يا خالد خليك كمان شوية. تأخر الوقت، بكرة عندي عملية. ابقى جيب امك وخواتك وتعالوا اسهروا عنا. لا يا خالتي، هلقيت صار دوركم. يلا اسمحوا لي، تصبحوا على خير. مع السلامة. تأخرت يا ابو حميد. يا ابو الخل، بس طالما جيت بدك تضلك قاعد. يا ريت عندي شغل بكرة. خالتي نعم. تعالوا بكرة تعشوا عنا. هي احمد اتفق انت وياه. ايه واحمد ايش دخله؟ خلاص بكره سهرتنا عندكم. تعالوا مع بعض، تصبحوا على خير. مع السلامة. انت بخير، مع السلامة. الله معك، مع السلامة. نبضك يا امي عايش بدمي، نبضك يا امي عايش بدمي، طعم المرار، طعم المرار عالقلب بتمي. يا امي. لازم تخلوا البيت خلال اسبوع. ايش الحكي؟ مش فاهم كيف نخلي؟ راح نعمر هون مستعمرة. ايش هذا؟ انتوا ما عندكوش لا قلب ولا اخلاق؟ اخرسي! اذا ما خليتوا البيت خلال اسبوع راح ينهد فوق روسكم. لا والله الشغلة مش على كيفكم، وغير اطخ اللي بيقرب على هالبيت. وين بدكم ايانا نروح يعني؟ على المغايير مع الدياب يا اولاد الكلب. اخرسي! بس تسخوا على مرة يا كلب. على كلب. اسخوا على مرة. ولك يا كلب كويس. اي لك يا كلب.